السلام عليكم، انا احمد هاشم، وفي الفيديو ده هتكلم على انواع التستنج. اشهر 3 انواع بالنسبه للسوفت وير ديفلوبمنت تيستنج اللي هم اليونت تيستنج، انتجريشن تيستنج، واند تو اند او اكسبتنس تيستنج. طيب، فنفترض ان انا عندي ابلكيشن هي عباره عن ريموت كنترول بتاع التلفزيون. الفكره كلها انا التيم بتاعي بيعمل الابلكيشن بتاعت ريموت دي سوفت وير ابلكيشن. انا دلوقتي عندي مثلا اكتر من بutton، كل button من دول هو يونت، فانا عايز اعمل تيستنج لليونت دي. فنفترض ان انا هعمل تيستنج لليونت بتاعت تيرن اون تيرن اوف اللي هو بيشغل وبيطفي التلفزيون. طيب، اليونت دي بتعتمد على يونت تانية اسمها ريموت. فنفترض ان انا اليونت بتاعت الباتن بتعتمد على ريموت، والعلاقه ان هي لما بيبقى اون كليك ميثود مثلا اتعمل لها كول، الباتن بيعمل كول للريموت وبيقول له السيجنال اللي هي المفروض تتبعت للتلفزيون. فانا لو عايز اعمل يونت تيستنج للباتن بتاع تيرن اون تيرن اوف، محتاج اعمل ايه؟ محتاج اعمل initialization للباتن ده، بس عشان هو بيعتمد على الريموت يونت انا هعمل موك من الريموت يونت دي. والموك ده اللي هو بيبقى كلاس، هو فعليا بيمبلمنت او بيبيهيف كانه ريموت، بس هو فعليا هو ما بيعملش اي فانكشن. هو فكرته بس ان انا هعمله علشان يعمل انترسبشن، او ان هو يريكورد الحاجات اللي حصلت او ميثودز اللي اتعمل لها كول وكم مره من الكومبوننت اللي هتعتمد عليه. فانا دلوقتي عندي الباتون تيرن اون تيرن اوف، عملت له انيشاليزيشن واديته الديبندنسي بتاعته اللي هي ريموت يونت موك طبعا، وبعد كده هعمل التستنج بتاعي. طيب، ايه السيناريو اللي انا عايز اعمل له تيستنج؟ هنعتبر ان مفيش غير سيناريو واحد، ان هو اون كليك الكلاس او الاوبجكت بتاع البutton هو فيه اون كليك بس. طيب، الاون كليك انا عايز اعمل سيميوليت ان اليوزر عمل اون كليك على التيرن اون تيرن اوف بutton ده. الفكره كلها ان انا هعمل سيميوليشن، ان انا هكلم الاون كليك وبعد كده هشوف البيهيفير ده هل هو زي ما انا متوقع ولا لا. ايه اللي انا متوقعه من الاون كليك بتاعه التيرن اون تيرن اوف بutton؟ انا اعتبر ان هو هيكلم الريموت ويقول له send signal مثلا، ويقول له ايه هي السيجنال دي اللي هي نعتبر ان هي بنفس الاسم اللي هي turn on / turn off. يبقى دلوقتي التست بتاعي هيكلم الباتون يونت ويقول له on click، وبعد كده هيأسرت او هيشوف هيفاليديت هل الموك اللي هو بتاع الريموت هل اتعمل له كول في الميثود اللي اسمها send signal ولا لا، وبعد كده يشوف البارامتر اللي جات له، المفروض البارامتر تكون turn on / turn off. طيب، ايه السيناريوز اللي ممكن تخلي تيست ده يفيل؟ ان السند سيجنال مثلا في الموك بتاع الريموت ما يتعملهاش كول، يبقى انا كده عملت اون كليك بس ما فيش حاجه فعليا حصلت، يبقى كده في مشكله في اليونت دي ومحتاج اشوف ايه المشكله اللي فيها. المشكله الثانيه ممكن تكون ان اتعمل فعلا سند سيجنال ويكون الفاليو بتاعه السيجنال اللي وصلت للريموت موك غلط، يعني المفروض توصل له تيرن اون / تيرن اوف، وصل لي مثلا فوليوم اب، يبقى انا كده في مشكله في اليونت اللي انا عاملها. ايه المشكله اللي ممكن تكون تاني؟ ان يكون جالي اكتر من سيجنال، يعني انا دلوقتي ريموت جالي سند سيجنال تيرن اون تيرن اوف مرتين او اكتر، يبقى برضو في فيلير في اليونت دي ومحتاج ان انا اشوف اليونت دي ايه المشكله اللي فيها. طيب، ده كده اليونت تيستنج. لو انا عايز اعمل انتجريشن تيستنج، الانتجريشن تيستنج فكرته ان انا هانيشاليز اكتر من يونت مع بعض وهخليهم يكلموا بعض واشوف البيهيفير هل هو اكسبكتد ولا لا. مشكله الانتجريشن تيستنج عن اليونت تيستنج ان هو انا محتاج ارن اكتر من كومبوننت او اكتر من يونت في نفس الوقت، وده طبيعي بياخد وقت اكتر وميموري اكتر، فبالتالي انا ما ببداش على طول بالانتجريشن تيست، على طول ببدا باليونت تيستنج عشان اتاكد على الاقل ان كل يونت لوحدها هي شغاله مظبوط، وبعد كده بعمل انتجريشن مع كل اليونتس دي واشوف هم هيشتغلوا مع بعض زي ما انا اكسبكتد ولا لا. الريموت ده كاوبجكت هو بيديبند على اكسترنال ابلكيشن اللي هي التي في نفسه، يعني التي في ده هو ابلكيشن والريموت بيديبند عليها. المفروض انا ساعتها اعمل ايه؟ المفروض ان انا اعمل موك للتي في ده بحيث ان انا انيشاليز الريموت اوبجكت او كلاس واقول له خد التي في ده استخدمه. التي في ده هيبقى مش تي في حقيقي، هو هيبقى موك برضو انا عامله علشان انترسبت الكولز واشوف الكولز دي زي ما انا متوقع من الريموت كومبوننت ولا لا. طيب، دلوقتي انا عملت انيشاليزيشنز لكل الباتنز اللي موجوده واديت لكل واحد منهم الريموت اوبجكت بتاعه، والريموت اوبجكت نفسه بيديبند على التي في، اديته الموك بتاعه، وبعد كده هعمل سيميليشن لسيناريو كل واحد لوحده. يعني انا دلوقتي هعمل تيست شبه اللي انا عملته في اليونت، بس انا دلوقتي هانتجريت الاثنين مع بعض اللي هو الباتن مع الريموت واشوف البيهيفير هيوصل للتي في زي ما انا متوقع ولا لا. فلنفترض دلوقتي ان انا هعمل سيميليت تيست كود بيسيميليت ان turn on / turn off button ده اتعمل له كليك. ساعتها بقى انا مش محتاج اسيرت على الريموت حصل عنده ايه، لا، لان انا عامل هنا ريل كومبوننت او الاوبجكت الحقيقي بتاع الريموت هو اللي موجود في الابلكيشن،
فانا محتاج اعمل موك على التي في. هنا طبعا ده مثال ان في 2 كومبوننتس بس، لكن ممكن يكون الابلكيشن عندي فيه 4-5 كومبوننتس بيكلموا بعض، بس انا بس عشان ابسط الامور شويه عامل 2 كومبوننتس. فانا دلوقتي هموك التي في وعايز اسيرت ان التي في وصلوا السيجنال اللي هي انا متوقعها. انا هفترض ان الريموت كومبوننت ده مش بس ان هو بياخد السيجنال من الباتون ويبعتها زي ما هي للتي في، ان هو هيعمل عليها مثلا فورماتنج او بروسيسنج، هيحط هيدر، هيحط فوتر، هيحط اي انفورميشن تانية على السيجنال دي. فانا افترض ان في الكيس بتاعتي هيعمل لها كونفرجن. هو مثلا جاي له تكست، هو دلوقتي هيعمل له كونفرجن لمثلا لونج فاليو او انتجر فاليو، فنفترض مثلا 1 to 3. الفاليو دي انا هعمل اسيرت على التي في موك واشوف لما انا عملت اون كليك على الباتون ده هل فعلا جالك السيجنال بتاعت 1 to 3 ولا لا. تمام، ده اسمه انتجريشن تيست. انا دلوقتي السيناريوز اللي ممكنه عندي ان الهابي سيناريو ان الباتون لما اعمل عليه كليك تيرن اون سلاش تيرن اوف يجي لي سيجنال اسمها 1 to 3 على الموك بتاع تي في. ده كده التيست نجح ومفيش مشاكل. ايه السيناريوز اللي ممكن تخلي التيست ده يفيل؟ ان مفيش سيجنال توصل، او ان يكون في سيجنال فاليو غلط، مثلا بدل ما يوصل 1 to 3 وصل 4 5 6. دي كده شكل تاني من اشكال الفيلير. او ان يكون السيجنال دي وصلت اكتر من مره، يبقى ساعتها برضو التيست بيفيل. انا اكسبكت لان انا لما اعمل كليك مره واحده يجي سيجنال واحده في التي في، والسيجنال دي 1 to 3. انا كده خلصت الانتجريشن تيست. طيب انا كده عايز اعمل end to end testing او acceptance testing. الفكره كلها ان الاكسبتنس تيستنج ده اللي هو اعلى مستوى من الكواليتي تشيك بتاع الكومبوننت او بتاع البرودكت اللي انا هبيعه للاند يوزر. الاند يوزر طبعا لما يجي له التلفزيون بريموت هو مش هيفرق معاه ان في تيم شغال على التي في ابلكيشن او التي في نفسه وفي تيم تاني شغال على ريموت. هو في الاخر هو عايز الاكسبيرينس تكون as expected. يعني انا اعمل turn on button، اعمل عليه كليك يبقى التلفزيون يشتغل، اعمل turn off يطفي. انا عايز اعمل end to end testing. ده معناه ان انا هستارت اكتر من ابلكيشن على حسب بقى السيستم عندي. انا عندي مثلا سيستم بسيط دلوقتي، انا عندي 2 ابلكيشنز، فانا هعمل ستارت ال2 ابلكيشنز بس. ايه بقى التكنولوجيا اللي استخدمها؟ على حسب بقى طبعا فريم ورك كان شغال. يعني مثلا لو هو شغال جافا مثلا انا ممكن استخدم تيست كونتينرز ان انا ستارت ال2 ابلكيشنز واخليهم يكلموا بعض. يعني هسيت الكونفيجريشنز مثلا الكونكشن بتاع الريموت هيكلم التي في فين، مثلا الادرس بتاعه الاي بي ادرس او وات ايفر. فانا دلوقتي عملت فعليا ستارت ال2 ابلكيشنز المفروض ان هم هيكلموا بعض. الفكره كلها دلوقتي ان انا عايز اعمل end to end testing. انا برضو هكتب كود هيتست نفس السيناريو. فنفترض ان انا عايز اعمل تيست ان الباتون ده اللي هو turn on turn off برضو هيعمل الفانكشن بتاع turn on للتي في او يطفيه على حسب الستيتس بتاعته. فالكود بتاعي بينيشاليز الابلكيشن بتاعت التي في، بيتاكد ان هي started، وبعد كده بيتاكد ان هي في الستيتس اللي هي المتوقعه اللي هي اوف، ان هي دلوقتي التي في اوف مش شغال. وبعد كده بعد ما يتاكد ان الستيت اللي هي موجوده فيه بالنسبه للريموت وبالنسبه للتي في as expected يبقى هم دلوقتي ستارتوا مفيش مشاكل، يعني هم دلوقتي ستارتنج تمام. يبقى انا دلوقتي هبدا التست بتاعي. فالتست بتاع الاند تو اند تيستنج او الاكسبتنس تيستنج هيبدا ان الباتون بتاع turn on turn off اتعمل له كليك. يبقى انا كده هكلم الابلكيشن، انا كده مش هكلم كومبوننت، انا كده هكلم الابلكيشن بتاعت ريموت وهبعت ان الباتون ده اتعمل له كليك. دلوقتي انا الاسيرشن بتاعي مش على الابلكيشن نفسها، لا ده على ابلكيشن ثانيه اللي هي التي في. فساعتها انا لو هشوف لو في مثلا انا متوقع ان في ديلي، يعني ساعات في فانكشن مثلا بتاخد وقت ان هي تتنفذ. يعني انا دلوقتي طبعا عارف ان الريموت ده التكنولوجي اللي هو شغال بيها هي شبه انستنت، بس انا هفترض ان هو بياخد وقت. فلنفترض ان السيجنال دي بتتبعت على اي تكنولوجي مش اي ار مش انفراريد وهي بتاخد وقت شويه. فانا هحط الاكسبكتيشن بتاع التست ده هياخد وقت قد ايه علشان ينفذ الفانكشن دي. فهعمل حاجه زي ويت وهعمل لوب على التي في ستيتس اتاكد خلالها ان التي في ستيتس اتغيرت من اوف لاون. وفي نفس الوقت اللوب دي لازم يكون انا عارف هعمل زي تشيك كل قد ايه. يعني مثلا فنفترض ان انا هعمل تشيك كل 10 ملي سكندز هشوف هل التي في ده الستيتس بتاعته اتغيرت ولا لا. وعندي برضو ماكسيمم تايم انا ممكن اجرب فيه. يعني انا دلوقتي شايف ان الريموت لو هيشتغل خلال مثلا 500 ملي سكند، فساعتها انا هعمل تايم اوت بتاع التست ده ان هو 500 ملي سكند. بعد كده خلاص انا هعتبر التست ده فيلد. التست ده هو بيتاكد ان السيجنال وصلت من خلال ان هو بيشكل الستيتس. هو بقى مش ملوش دعوه فعليا ان في حاجه اسمها باتون وفي حاجه اسمها ريموت بتكلم التي في. هو فعليا بيشوف الاند يوزر اكسبيرينس هل هي اكسبكتد ولا لا، وساعتها بيشوف اذا كان سكسسفول ولا لا. طيب دلوقتي التست برضو سيناريوز ان يكون تي في الستيتس بتاعته بأون بعد ما هو كان اوف. فيل سيناريوز ممكن تكون ان الستيتس ما تتغيرش خلال
التايم اوت وبالتالي التيست هيفيل، او ان يكون السيجنال برضو اللي وصلت بشكل تاني، ففعليا انا مش هتفرق معايا. يعني مثلا زي ما قلت المثال الاولاني ان السيجنال اللي وصل التي في اللي هو فوليوم اب، انا فعليا مش هتفرق معايا. انا كل هدفي من التيست يعرف هل التلفزيون الستيتس بتاعته اتغيرت من اوف لاون ولا لا. يبقى برضو لو الستيتس ما اتغيرتش انا كده دي اهم حاجه عندي. طيب في بقى سيناريو ممكن يكون غريب شويه، ان يكون التيرن اون بutton بيبعت 3 سيجنالز او مثلا يعني اللي هو اود نمبر، فعلى طول هتبقى الستيتس باون. لو انا عايز اعمل فاليديشن في التيست سيناريو ان اتاكد ان عدد السيجنالز اللي وصلت من الريموت للتلفزيون هو 1، انا كده محتاج اتاكد مثلا من الابلكيشن لو في لوج او في اي اي بي اي اكسبوز من التي في ابلكيشن، عايز اتاكد الاكشنز زي اللي هو اكشنز لوج، وعايز اتاكد ان في اكشن واحد يكون وصل. يمكن ده يكون شويه ادفانسد، وكل ما بندخل في التفاصيل اكتر بتاعه الاند تو اند تيستنج الموضوع بيبقى ادفانسد شويه في الوقت والافورت اللي محتاج اعمله علشان اكتب الاند تو اند تيستنج. وعشان كده البدايه على طول باليونت تيستنج علشان هو اقل كوست في الثلاث انواع التيستنج اللي احنا بنتكلم عليهم النهارده. وتاني نوع هو الانتجريشن تيست اللي هو برضو اكتر كوست من اليونت تيستنج واقل طبعا من الاكسبتنت تيستنج، واعلى واحد فيهم كوست ووقت هو طبعا الاكسبتنت تيستنج والاند تو اند تيستنج، اللي هو ما ينفعش اعتمد عليه بس لان هيبقى كوست كبير ان انا اعمل اند تو اند تيستنج لكل السيناريوز اللي ممكن تكون هتحصل ما بين الابلكيشنز او خلال السيستم بتاعي ده. بس زي ما انتم شايفين طبعا هو فكرته ان هو بيدي ليفل اوف كونفيدنس اعلى، لان في الاخر انا همي ان اليوزر اكسبيرينس تبقى از اكسبكتد، ففعليا هو الاند تو اند تيستنج بيعمل ده بس على حساب الوقت والكوست. فطبعا انا محتاج ابالانس ما بين الثلاث انواع بتاع التستنج، واهتم طبعا بالاند تو اند تيستنج بس طبعا مش على حساب الديفلوبمنت سايكل عموما. يعني انا ممكن احدد مثلا ايه السيناريوز اللي انا محتاج اعمل لها تيستنج واعمل لها بريورتيزيشن واشوف ايه اهم 10% منهم ابدا بيهم، دول مثلا ماست هاف، وبعد كده ابدا اقلل. يعني مثلا لو الريموت ده فيه فانكشن زي تيرن اون تيرن اوف، دي ممكن تكون من اهم 10% من الفانكشنز اللي موجوده. في عندي مثلا حاجه تكون اقل اولويه شويه، ان هو لو اليوزر هيلعب مثلا في البرايتنس مثلا بتاعه التلفزيون، فساعتها دي حاجه هو سيناريو مهم بس مش بالاهميه بتاعه التيرن اون تيرن اوف ده، بس على سبيل المثال اللي هو فكره ان انا بشوف اليوزر سيناريوز او اليوز كيسز ايه اهم فيهم وببدا بيهم. طبعا على قد ما بقدر كل ما اغطي منهم كل ما طبعا ده بيعلي الكواليتي بتاعه السيستم اللي انا شغال عليه، وبيبقى اديني كونفيدنس اللي هو السيستم ده يكون ريلايبل، وان انا ببقى انا مطمن حتى لو انا اون كول او عارف ان انا بديليفر مثلا تشينج جديد، انا عندي كونفيدنس لان انا عندي اكسبتنت تيستنج او اند تو اند تيستنج كافي يغطي اليوز كيسز المهمه، او اذا كان كلهم طبعا ده يكون احسن. فبالتالي بيسهل جدا السوفت وير سايكل وبيخليني ابوش تشينجز وانا مطمن اسهل للبرودكشن. بس كده ده كان موضوع الفيديو، موضوع اليونت تيستنج، الانتجريشن تيستنج، الاند تو اند تيستنج او الاكسبتنت تيستنج، واتمنى الموضوع يكون واضح. ولو في حد عنده اي سؤال ممكن يكتب لي في الكومنتس او يبعت لي وان شاء الله ارد عليه. شكرا.